والآن سوف ننشئ مدير اللعبة Game Manager. سننشئ Game Object فارغ وننشئ سكريبت خاصا له. نسحب السكريبت. قمت بنقله إلى فوق من الأسفل إلى أعلى الجيم مانجر. نفتح سكريبت مدير اللعبة. أولا سوف نعرف متغير للاعب Public Player سأسميه بول شوتر. إذا التواصل من أعلى إلى أسفل عن طريق متغير. مدير اللعبة سيمتلك البلاير كمتغير وسوف ندعو بول شوتر. وأيضا سنعرف متغير آخر هو المتحكم للبلوكات Blocks Controller أيضا عن طريق متغير. نفس الشيء سنمررهما لاحقا في الانسبكتور. هنا Player نمرره Blocks Controller. هنا في الستارت أريد أن أشترك بحدث انتهاء الدور من اللاعب هكذا. Handle Finish Turn. أعرف تلك الدالة. أولا سوف ألغي أحذف الأبديت وأعرف تلك الدالة. ثم ماذا سأفعل؟ عند انتهاء الدور أريد لمتحكم البلوكات أن يحرك البلوكات خطوة إلى الأسفل وينشئ صفا جديدا. لذلك سأستخدم المتغير Blocks Controller .move one step. هذه الدالة غير موجودة، سوف أقوم بإنشائها. إذا نذهب إلى Blocks Controller وأيضا أحذف الأبديت وأعرف الدالة التي ذكرتها move one step. إذا عند انتهاء الدور أريد البلوكات أن تتحرك خطوة إلى الأسفل وأريد أن أنشئ صفا جديدا من البلوكات. سوف أمر بكل البلوكات هنا باستخدام حلقة for each. أعرف Game Object يمثل البلوكة في البلوكات لستة البلوكات. إذا ماذا سأفعل؟ سوف أقول block.transform.translate. سوف أستخدم الدالة translate. أحرك في الإكس لا شيء وفي الزي لا شيء. أم في الواي سوف أحرك خطوة إلى الأسفل أو مربع إلى الأسفل ناقص size بمقدار 0.75 كما عرفناه سابقا. ثم أقول add row. سأريد أن أضيف سطرا بعد تحريكهم خطوة. حسنا سوف أعرف تلك الدالة وأنسخ الذي كتبته هنا في start لإنشاء صف وأضعه فيها ثم أضع اسم الدالة بدلا منه. نذهب إلى سكريبت بلوك ونحذف update. أيضا أحذف update كثيرا. نكتب دالة التحقق من التصادم. إذا البلوكة تريد أن تتحقق من تصادمها مع الكرة هنا، يعني أريد أن أنقص نقاط حياتها. سوف أكتب فورا أنقص نقاط حياتها مباشرة. لا داعي أن نكتب أي تاج تحقق من أي تاج لأن لا يوجد شيء يصطدم بالبلوكة غير الكرة. ومجرد الدخول إلى هذه الدالة هذا يعني إنها قد اصطدمت بشيء. ثاني شيء سوف أكتب نقاط الحياة في أداة النص الموجودة على البلوكة ثم أتحقق من موت البلوكة. عندها سوف ألغي تفعيلها. حسنا فلنجرب اللعبة ولنرى إن كانت البلوكات تنقص نقاطها عند اصطدام الكرة بها وتختفي عند موتها. ولنرى إذا كان المتحكم للبلوكات يحرك البلوكات وينشئ صفا جديدا عند انتهاء كل دور. إذا
نعم، تنقص وتموت ويتحرك إلى الأسفل. كل دور. نعم، كل شيء ناجح. نعم، لقد نجح بالفعل. إذا قمنا بإنشاء أحداث للتخاطب بين الأوبجكتس في اللعبة من أسفل إلى أعلى في تسلسل الهرمي، بينما قمنا باستخدام متغيرات للتحدث من أعلى إلى أسفل. أولا، الكرة أعلنت عن خروجها للعب، واللاعب أعلن عن انتهاء الدور عند خروج كل الكرات، والمدير استدعى دالة تحريك البلوكات في متحكم البلوكات عن طريق جلبه كمتغير. طبعا كان متغير، ومتحكم البلوكات قام بتحريك البلوكات عن طريق الليستة التي يحتويها أي متغير. هناك شيء نسيت تجريبه، أن اللاعب يجب أن يذهب إلى مكان خروج الكرة، آخر كرة خرجت. نعم، إذا نذهب إلى سكريبت اللاعب، وهنا عندما كتبت على الاشتراك بحدث الخروج مررت لي موقعها، سوف أخذه وأضعه في المتغير وأضيفه float، ثم هنا عند خروج كل الكرات سوف أغير موقع اللاعب بإنشاء new vector، أضع تلك المعلومة في الإكس وأخذ الواي نفسها. طبعا هنا سوف ندخل هذا الشرط عند خروج كل الكرات، إذا هذه الإكس ستمثل إكس آخر كرة. لنجرب اللعبة. حسنا، ننتظر. فلتكن بعيدة. نعم، كانت بعيدة وتحركت إلى مكان خروجها. هنا فلنعتبر أنه هنا المخفي الجراوند. حسنا،